Hello everyone, معاكم إسلام and welcome to Step by Step English. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن numbers from 1 to 20 وفي حلقة النهاردة هنكمل من 21 to 100 من 21 ل 100 وكمان هنعرف ازاي تقول سنك وتسأل أي شخص عن سنه بالإنجليش. تعالوا الأول نتعرف على الأرقام. أول رقم معانا هو 21 وعلى عكس اللغة العربية اللي بتقرأ الرقم الصغير الأول اللي هو 1 والرقم الكبير بعديه اللي هو 20 بقول 21. في الإنجليش العكس، الرقم الكبير اللي هو 20 بقرأه الأول بعدين بقرأ الرقم الصغير اللي هو 1 بقول 21. يبقى 20 بلس زائد 1 يبقى 21. وبنفس الطريقة هقرأ الرقم ده 20 plus 2 هيبقى 22. وهتبع نفس القاعدة عشان أقرأ الرقم اللي بعديه هقول 23 وهكذا لحد ما أوصل لرقم 29. بعد كده بيبقى عندي رقم 30. وبنفس القاعدة اللي استخدمتها علشان أقرأ الأرقام from 21 to 29 هستخدمها عشان أقرأ الأرقام from 31 لحد 39. وبما إننا عرفنا القاعدة دلوقتي هقرأ الأرقام only in tens يعني الأرقام العشرية فقط، واللي بتتبع قاعدة ثابتة اللي هي بزود المقطع T في آخر الرقم. الرقم اللي بعد كده هو 40. Next number is الرقم اللي بعد كده هو 50. 60 70 80 90 لحد ما نوصل لآخر رقم في الأرقام اللي هي in tens اللي هو 99. بعد كده رقم 100. دلوقتي هنعمل practice تدريب على الأرقام اللي عرفناها. الرقم هيظهر على الشاشة وهنسيب مهلة ثانيتين علشان تقرأه وبعد كده هقول الرقم. يلا نبدأ. 34 28 57 76 43 89. وبعد ما عرفنا الأرقام خلونا نعرف إزاي أسأل أي شخص عن سنه. هقول How old are you؟ كم عمرك؟ How old are you؟ والرد على السؤال ده بيكون I'm النمبر اللي بيعبر عن سنك years old يعني أنا عندي كذا سنة، أو ممكن أقولها بدون years old هقول I'm بعدين الرقم اللي بيعبر عن سني. For example I am 24. وبكده تكون حلقتنا خلصت. يا رب تكون عجبتك. لو استفدت من الحلقه ما تنساش اللايك والشير، ولو اول مره بتزورنا على القناه اعمل سبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك اول ما ننزل فيديو جديد، وما تنساش تبص على الحلقات اللي فاتت وتستنانا في الحلقات اللي جايه، وتتابعنا على صفحتنا على الفيسبوك اللينك تحت في الديسكربشن. بننزل معلومات وتدريبات مفيده، ولو عندك اي استفسار اكتب لنا تحت في الكومنتس وهنرد ان شاء الله على كل الاستفسارات. And that's it. See you later.